जाए शब्द दुरुस्त कर लें। नमाज फितर हम 2 रकत अलग और 1 रकत जो है ना वो अलग अदा करें। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन'अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। सब्बिह इस्म रब्बिकल अ'ला अल्लज़ी खलक़ फसव्वा वल्लज़ी क़द्दर फहदा वल्लज़ी अख़रजल मर्'आ फजअलहु गुसाअन अहवा सनुक़रिउका फला तंसा इल्ला मा शाअ अल्लाह इन्नहु यअलमुल जहरा वमा يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر। سمع الله لمن حمده الله أكبر। الله أكبر। الله أكبر। الله أكبر। الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت. اللهم بارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وأنت منزل البركات يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك به نبيك صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ به نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا بالهدى وزينا بالتقوى واغفر لنا في الآخرة والأولى. اللهم إنا نسألك رزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم إنك أمرتنا بالدعاء ولك الإجابة وإنك لا تخلف الميعاد ولا تنقص عهدك. اللهم ما أحببت من خير فحببه إلينا ويسره لنا وما كرهت من شر فكرهه إلينا وجنبناه ولا تنزع منا الإسلام بعد إذ هديتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا واعف عنا واغفر لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها
أوله وآخره وعلانيته وسره يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة أعين اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المسيح الدجال ومن فتنة المحيا والممات اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم اللهم أعتق رقابنا من النار اللهم أعتق رقابنا من النار اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار اللهم أعتق رقابنا ورقاب أولادنا وأزواجنا من النار ورقاب إخواننا وأخواتنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم اجعلنا من المغفورين واجعلنا من المرحومين اللهم اجعلنا من المغفورين واجعلنا من المرحومين ولا تجعلنا من المحرومين اللهم اجعلنا من أصحاب اليمين ولا تجعلنا من أصحاب الشمال اللهم اجعلنا من أصحاب الجنة ولا تجعلنا من أصحاب النار اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من فتنة الدنيا ومن عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم إنا نعوذ بك من زيغ القبر ومن زيغ يوم القيامة اللهم يسر حسابنا في القبور اللهم يسر حسابنا في القبور وسهل أمرنا في القبور ونفر مرقدنا ووسع مدخلنا اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورنا حفرة من حفر النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم اجعلنا من المرحومين في هذه الليلة المباركة ولا تجعلنا من المحرومين اللهم اجعلنا من المغفورين في هذه الليلة المباركة ولا تجعلنا من المحرومين اللهم ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا اللهم إنا
ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة أعين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا أتيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضنا وأمراض المسلمين. اللهم اشف مرضنا وأمراض المسلمين. أذهب الباس رب الناس. أذهب الباس رب الناس. أذهب الباس رب الناس. اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. يا شافي الأمراض اشف مرضنا وأمراض المسلمين. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحوائج المسلمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة. فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم ربنا آتنا خير الدنيا وخير الآخرة واصرف عنا شر الدنيا وشر الآخرة. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اختمنا بالخير. اللهم اختمنا بالخير. اللهم اختمنا على كلمة شهادة أن لا إله إلا الله. اللهم اختمنا على كلمة شهادة أن لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا من أصحاب الميمنة ولا تجعلنا من أصحاب المشأمة. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واقتل الكفرة والمشركين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا وأكرمنا ولا تهنا
وزدنا ولا تنقصنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المظلومين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المظلومين في فلسطين. اللهم اهلك الهنود واليهود. اللهم اهلك الهنود واليهود وسائر المشركين والكافرين. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم وفرق جمعهم وفرق بنيانهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم أعزنا ولا تذلنا وأكرمنا ولا تهنا وزدنا ولا تنقصنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك منك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك منك رضاك ونعوذ بك من سخطك. اللهم ارزنا اللهم ارزنا اللهم ارزنا ولا تسقط علينا. اللهم ارزنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك منك رضاك ونعوذ بك من سخطك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم ربنا تقبل منا قيامنا وصيامنا وتقبل منا زكاتنا وصدقاتنا. اللهم ربنا تقبل منا كل أعمالنا الصالحة. اللهم ربنا تقبل منا هذا دعاءنا. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا في هذه الليلة المباركة وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه. صلى الله على النبي. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام